السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فنكملوا التتمة ديال التطبيق. اول حاجه معكم ايوب. نكملوا التطبيق ديالنا ديال الرنده ديال المربعات في جلابه. درنا في اخر فيديو اللوايه، ها هي صافي ساليناها. دابا غادي نديرو الفتحه ديال العنق. انا وصلت الفتحه ديال العنق، ها هي. هذه هي الزياده اللي كتكون هنا. لو كان عندك قميص غادي تمشي ما غاديش تقطعي هاد التقطيعه، وغادي تمشي عادي، غادي تكملي السلسله وتخدمي عادي حتى الفتحه ديال العنق. هي شنو كتحددي الطول ديال الفتحه اللوايه، فوقاش ما بغيتي تحبسي يعني شحال بغيتي ديري في العنق وتحبسي، يعني غير في اللوايه. الفتحه ديال العنق ما كاينش ما سهل منها كيف كيقولوا. دابا حنا عندنا جلابه، فالجلابه كيف كتلاحظوا ان خصنا كنقطعوا الفتحه ديال العنق. الفتحه ديال كنقطعوها وكنقلبوها وكنخدموا من التحت، يعني كنقلبوا الخدمه وكنخدموا من التحت. فهنايا كتلاحظوا ان الفتحه ها هي فين، ولكن حنا شوف فين قطعنا الخدمه. علاش؟ حنا قبل التقطيعه كنخليو 1 سنتيم ونص. قبل التقطيعه بسنتيم ونص كنبداو نفتحوا الفتحه ديالنا، ما كنفتحوش مباشره حدا التقطيعه باش ما يجيناش الديفو في القلبه ديال الفتحه، باش ما يبقالناش هاد الثوب هذا باين. فكتجي بهذا الشكل هذا، تجي بحال هذا الشكل هذا، كتكون بعيده على التقطيعه وفي نفس الوقت ما كتبانش منها. فهذه قاعده في كاع الجلالب، ماشي غير في هذا الموديل هذا. انه كان مثلا حنا كنديروا 8 سنتيم في الفتحه ديال العنق، كنديروا فيها 8 ديال السنتيمات مثلا في الفتحه ديال الجلابه. فاحنا ماشي غادي نشدو 8 ديال السنتيم ونقطعوا مباشره، لا، حنا كنقطعوا مثلا في 4 ديال السنتيم ولا في 5 سنتيم كنقطعوا، وديك 2.5 اولا 3 ديال السنتيمات كنخليوها. وحنا منين كنبغيو نبداو الفتحه ديال العنق فكنبداو على 8 سنتيم، كنعبروا 8 سنتيم فين جات، كنبداو نفتحوا الفتحه ديال العنق. ايوا حنا ماشي شغلنا في هذه هذا راه غير فينيسيو، ماشي شغلنا فيها. حنايا كنفتحوا هذه في 5 سنتيم، ولكن حنا كنبداو الفتحه ديال العنق في 7 مثلا 7 ونص اولا 8 سنتيم. فبحال هكذا باش كتجي منين كنقلبوها كتجي زوينه. دابا هنايا عندنا انا هنا بطبيعه الحال هاد الطرف ديال الثوب كيخصك تقطعي منه، ماشي تنيه كامل. انا قطعت منه كي كتلاحظوا انا قطعت منه لانه هو كان قد هادي. فمنين كيكون قد هادي ما يمكنش غادي تنيه كامل بحال هكذا، فضروري تنقصي منه وتخليه غير الحق ديال التنبيله اللي غادي تنبلي بحال هكذا. غادي تخلي التنبيله اللي غادي تنبلي بحال هكذا ونطويوها ثاني على جوج، كتخليها بحال هكذا. بغيتي تصغريها ثاني كما درت لها انا، غادي نزيد عادي نطويها مره ثالثه بحال هكذا، ونولي ندير لها هكا وننبلها. هاد التنبيله هذه ماشي هي كي كتشوفوا هنايا، انا مازال ما نبلتش العنق. غادي نبلو ملي نلصق القب، غادي نولي نبلو. علاش؟ حيت انا دابا مازال ما شريتش اللون ديال الخيط ديال هادي. انا غادي نشري اللون ديال الخيط بلاتي شويه. غادي مازال ما شريتش حتى الرقيق اللي غادي نزوق به. الرقيق رقم 2 اولا رقم 3، ولا اقتضى الامر وما لقيتيش رقم 4 ماشي مشكل. بعض الاحيان كنزوق برقم 4 الا ما لقيتش اللون. الا لقيت اللون من الافضل رقم 2 رقم 3، والا اضطريتي تزوقي برقم 4 ماشي مشكل. كيجي غلط شويه بصح ماشي مشكل، ماشي شي عيب كبير. وكنبلوها بحال هكا. انا دابا غير كنتنيها حتى نشري الخيط، تنجيب الخيط. هذا اللون ما لقيتوش عندي، كشري بارد، مرتديلا بارد، ما لقيتوش عندي.
بقيت ندير غير الغوز والمرطه ديال لانيشان غامق. فانا غادي نشري اللون ديالو عاد نرجع ان شاء الله ندير. وكتلاحظوا انه انا ضربت بالمقص هنايا الثوب ديال العنق باش تجيني القلبه ديالو ساهله. ها كيتقلب ساهل، ما كيتبقاش يتبوق لك، وخصوصا من تبغي تعطفيه على جوج فكيكون شويه ديال صعيب، كيجي ديك الساعه ساهل. وانا غادي ندير له غير هكذا حتى نجيب الخيط ديالي نيشان، وديك الساعه نبلو تنبيله على حقها وطريقها باللون ديال الثوب بالفينيسيو ديالها زوين بكلشي مقاده هكذا. انا منين غادي نجيب الخيط ديالي فغادي نثنيها، غادي نقلع هذا الخيط ونثنيها على جوج وندير لها التنبيله ديالها نيشان. ها هو الطوق ديالنا. فانا دابا غادي نقلب الخدمه، ها هي انا قلبتها، ها هي كنخدموها بالمقلوب. ها نتوما دابا كتبان لكم التقطيعه فراها، ها هي التقطيعه ها هي، ولكن انا مخليه هنا واحد السنتيم ونص ولا 2 سنتيم، ما معبراهمش يعني، خدامه غير بعيني ميزانه وصافي. حتى الفتحه والله ما راني دايرها بالسنتيم، يعني دائما مولفه شحال من بياسه خدمنا فكنخليها غير عيني ميزاني وصافي. فالمهم دابا غادي نبداو. ها كتشوفوا الفتحه كي كتجي بهذا الشكل هذا. فغادي نجيو هنايا ونخدموا ثاني هاد الجهه. الخدمه راها سهله، مادام خدمتي نص طوق صافي راها سهله، غير شويه ديال التفاصيل المهمه وصافي. الفتحه ماشي واعره الخدمه ديالها، اللي مهم فيها بزاف هو التفاصيل ديال الفينيسيو وصافي. هنا اول حاجه نطلعوا السلسله، هنا غادي نطلعوا السلسله ديالنا. ها هي نطلعوا السلسله نكملوا عليها عادي كيف ما طلعنا السلسله، غير هي شنو دابا حنا رانا كنخدموا بالمقلوب ديال الثوب. ها هي البنات كي كتشوفوا كتطلعوا واحد السلسله قد الفتحه اللي عندنا، نشدها هنا هكذا، نشدها بهذا الشكل هذا باش نخدم عليها. وكتجيو تاني هنايا ها هي كنجيو تاني هنا هذا هكذا، هاد الشنتوفه هادي كويوها باش ما يبقاش طلق ليا هنايا الشناتف. ها دابا غادي نطلعو تاني السلسله على الجهه ديال الثوب. حنا دابا رانا قلبين الخدمه، غادي نكملوا عليها عادي على هاد الجهه، نخدموا السلسله تاني من جهه الثوب بهذا الشكل هذا، طلعوها هكذا، نطلعوها تاني حتى هي. ها نتوما البنات كي كتشوفوا، نحاول نقرب لكم هنا شويه الصوره. ها هي هنا درنا السلسله وهنا درنا السلسله وصافي. كنهزو الغراز اللي عندنا على المربع الاولى. غادي نزيد نفتح هذه واحد جوج ثلاثة، كتهزي الغراز اللي فين حبستي نتي في الغراز. واحد الخيط خرج ليا حالته اول مره تقريبا، خرج فيا الخيط بحال هكا. المشكله ما لقيتش اللون ديال الجلابه، كيتشنتف واحد الخيط في شكل كيتشنتف وكيدير، شوفوا كيتشنتف كيدير هاد الريوس ديال الخويطات اللي كيخرجوا من الخيط المشنتف.
هو ماشي مشكل، ما كيضيعش الخدمه، حيتاش غادي غير التصبينه الاولى كيترقدوا صافي كيطيروا مع الكريساج صافي ما كيبقاوش، ولكن في الخدمه زعما العذاب. كنهزو الغليزات اللي عندنا خاص يكونوا لنا هنا 10 ديال الغرزات، كتهزيهم في الكروه وصافي كتخدمي عادي كيف ما خدمتي هاد الكروات هادو، كتخدمي حتى هاد الكروه هادي، هاد المسافه هادي بحال اللي غير كتكملي الخدمه. غير هي شنو الفرق الوحيد انك كتقلبي الخدمه وصافي، كتقلبي وكتبقاي تكملي الخدمه من التحت، ماشي يعني على قفاها ماشي على وجهها. هذا هو الفرق الوحيد، اما الخدمه فكتبقى هي نفس الحساب ونفس التقنيه. فانا غادي نستعمل، غادي نخدم هاد الكروات هادو، غادي غادي نبدا نخدم في الكروات ديالي كيف ما خدمنا في الجزء الاول وفي الجزء الثاني. صافي كيما خدمنا هاد الجهه هادي غادي نستمروا، غادي نخدموا الكرو ديالنا بنفس الحساب، ومن بعد نوليو نشبكوه. وانا منين نكمل هاد الكروات الثلاثه اللي عندي هنا هاهما كتشوفوا، غادي نخدم هاد الكارو وهاد الكارو وهاد الكارو، عندنا 3 ديال الكروات. فغادي نرجعوا نشوفوا الفينيسيو ديالها هنا. كي كنديروا كيخصنا نجمعوا هاد السلسله وهاد السلسله وصافي نخدموا غريزات وحدين. ان شاء الله انا غادي نخدم هاد الكروات هادو نبينوهم وثم نرجع لكم ان شاء الله تشوفوا التسميه ديال التطبيق والفتحه كيف كتجي. ها انتم البنات كيف كتشوفوا انه انا راني طلعت خدمت الكروات ديالي، كتخدموهم عادي كيف ما كنكونوا نخدموا هنا. من كتوصلي كتخدمي الاخيره، كتخدمي كتبقاي توصلي صافي الفتحه ديال العنق، فكتجمعي هاد الخيط ديال السلسله صافي كتجمعيها حتى هي في الخدمه هاد الشكل هذا. كتولي تجمعي حتى السلسله، عندك هنا 10 الغراز، دابا غادي تجمعي فيهم حتى السلسله تولي عندك 11 غرزه. بسم الله. كنجمعوا هذيك السلسله نقطعوها، نخدموا عليها 3 ديال الغرزات او 4 ونقطعوها. كتخدمي هاد 10 الغرزات فكتولي عندك هنا 11 غرزه. بحال هكذا، ومن بعد كتحسبي هنا بطبيعه الحال 10 1 2 3 4 5 6 7 8. عندي هنا غير 8 1 2 3 4 5 6 7 8. عندي هنا 9. نورمال خص يكونوا 10 بصح ماشي مشكل. زيدي غرزه، انا غادي نزيدها دابا هنا 9 ديال الغراز. فغادي ترجعي غادي نهز هذيك داك الخيط ديال هكذا، الخيط ديال السلسله نهزو ملي نكون راجعه باش يجيني ساهل هكذا. غادي نهزو هنا دابا 10 ديال الغرزات حتى انا الخيط غادي يكمل لي خلفو.
هكذا. نهزو هنا 10 ديال الغرزات، واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة 8 وها هي 9. وهنا نهزو هاد الغرزة هادي الاولى ونمشيو نهزو حتى هاد الغرزات اللي عندنا هنايا. انا نخلف الخيط، نخلفو هنايا الخيط ونهزو. دابا هنايا بالمجموع كامل كيخص تكون عندنا 22 غرزة المجموع كامل حتى نحسبو حتى السلسلة. المهم الرنده اللي عندنا هنا كامله كتكون عندنا 22 غرزة. قطعي هذا الخيط اي ما عاد بحال هكذا. غادي نهزو هاد الغراز هكذا ونهزو هاد الغرزة على السلسلة حتى هي نهزوها ما نساوهاش بحال هكذا. صافي عاوتاني نرجعو تهزي هاد الغراز اللي عندك هنا كاملين شوف معاد واحد البجغيطه ديال واحد القنوش ديال واحد الوليد ما كيريحش. ضروري ملي نبغي نصور كيخص يكون ولادي كاملين باش يحضروا معايا لانه واحد كتكوت وواحد القنوش الله يصلحو ويحفظو زعما داير فيا الفي. نخدم هنا هاد الغريزات هادو عندي هنا خص تكون عندي هنا بالمجموع 22 غرزة ها هي. وكتزيدي عاد تخدمي كتهزي هادوك الغرزات اللي عندك فوق ديك الكروه هنا. ها هما هزي هاد الغرزات بينيهم بحال هكا. هاد الغرزة ديال السلسلة الأخيرة درت لي هنا المشكل غادي نقطعها دابا. كنستنى نوصل تما نساعفها شويه نوصل تما ونجمعها معايا هكا. ها هي هاد الخيط ديال السلسله جمعيه هكذا جمعيه وخدمي عليه حتى هو هكا وخدمي عليه حتى هو خدمي عليه واحد 3 ديال الغرزات او 4
بحال هذا الشكل هذا. صافي وكنستمروا كنمشي هاد الشكل هذا، كنمشي قد ما مشيت هنايا. انا مشيت هنا غير بعض ديال الاسطر ذهابا وايابا، يعني غادي ثاني نرجع ونمشي وصافي. وهذه هي الفتحه ديال العنق، ومن بعد نرجع ندير التشباك. المهم انا خصني نقادها مع هذه، ها هي تقريبا مقاده غير منين ما مشبكاش اللي ما واقفاش، تقريبا مقاده. بقات لي غير واحد السطر ولا جوج وصافي تقاد لي، وديك الساعه نشبكها ان شاء الله تعالى. وهذه هي كتجيب هذا الشكل هذا. نتمنى الدرس ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم. نتلاقاو في الدرس المقبل ان شاء الله، اللي غادي نديرو البدايه ديال الكمام ديال هذه الخدمه والتدريس اللي غادي نقترح عليكم لهاد الجلابه هذه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.